الماتش تاع الهولند مع المروك مع صحابي، صحابي تاع وين نسكنوا وين نقرا هما مراكه بزاف. ومن بعد كي خلاص الماتش بداو الناس يضاربوا وين كنا نشوفوا الماتش، ومن بعد كانوا يضاربوا المراكه في بعضهم. من بعد انا جبدوني، شافوني كنت لابس تريكو تاع الجزائر، بعد كاع بداو يتحاموا عليا، ومن بعد طحت في القاعه وبداو يضربوني ب les coups de pied وضربوني في الراس، راحت لي la conscience. صح ضربوني، مانيش نكذب على والو، هما ضربوني صح. الجزائر كان مورايا، حسيت قوشي هكا عندي هكا l'armée مورايا، كنت هكا في قلبي كان مليح parce que ما كنت عم بالي بلي ما كنتش وحدي، كنت عندي كاع الشعب تاع الجزائر مورايا يعاونوا. عم بالي بلي monsieur président تاع الجزائر كان يهضر عليا اليوم الصباح. واش حسيت؟ حسيت قوشي هكا كنت ما نقدرش نقول لك كيفاش حسيت. Imagine ال président يهضر علي.